برشلونة بطل السوبر الإسباني أسقط ريال مدريد 3-2 في ليلة لا تنسى في أحداث مباراة مجنونة درامية. من الشوط الأول بدأ ناري، الدقيقة 36 رافينيا يسجل الهدف الأول للبرسا، والدقيقة 47 فيني يعادل ريال مدريد، والدقيقة 49 ليفا يعيد التقدم للبرسا، والدقيقة 51 غارسيا يسجل للريال، والحكم يعلن نهاية الشوط الأول. والشوط الثاني لا تهدأ الإثارة، الدقيقة 73 رافينيا الحاسم يسجل الهدف الثالث. ريال مدريد حاول، لكن محاولات صعب تحقق الأهداف، لكن برشلونة كان أذكى وأقوى وأذكى تكتيكا، فريق لا يقهر في اللحظات الحاسمة. فصراحة برشلونة قوي جدا. برشلونة يرفع كأس السوبر الإسباني للمرة الثانية على التوالي، واللقب الأول هذا الموسم. القوة اليوم كانت لمن يعرف كيف يدير المباراة من البداية للنهاية، وفي الأول والأخير هذه هي كرة القدم، فوز وخسارة، والكرة تعطي من يعطيها. ألف مبروك للكتالان، هارد لك للمدريدستا. وفي نهاية المقطع إذا عجبك المقطع اعمل لايك واشترك في القناة عشان نصل أول 1000 مشترك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.